عليكم المتتبعين ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير، صحيحه وامور هانيه. كي غادي مع رمضان الكريم؟ كي دايرين؟ ياك كاع لاباس بخير؟ ايوا الحمد لله، الشكر لله. واش كاينين شي شهيوات؟ كاين شي سليلو، شي شباكيه؟ ما تيبغي يتكل والو اخوتي، ما تيبغي يتكل. احنا كاع نضربوا معاه تنطيبوا داكشي اللي رزق الله وما تيبغي يتكل. والله ناقصه الشهية، زعما كاين بزاف بزاف، ماشي شويه. ايوا جيت نشارك معكم واحد شوية ديال ال côtelette معمر بنعمر ان شاء الله بالرز، وقلت نشارككم معكم اخوتي. الله يسهل عليكم، واللي وصلوا الفيديو دير ليا ال like وال partage، الله يجازيكم بخير. راني محتاجه بهذه القناة، الله يرحم لكم الوالدين ويسهل عليكم. هانتوما اخوتي واحد شوية ديال اللحيمات درت فيهم هكايا ال côtelette، درت فيهم هكايا. المهم غادي ان شاء الله غادي ندير لهم شوية ديال الرز. واش هاد الشيء؟ هادي غير الكبده، هادي غير الكبده اخوتي، درت لها بحال هكايا باش كل واحد ياكل حقه فيها. بحال كاع نعزلها هنايا، ها هي. واللحيمات راه قطعتهم غير هكايا. وهذا التيحه، هذا التيحه بالطوابين نعمروه بشوية ديال الرز. هنايا عندي هنايا شوية ديال مطيشه تاع الهريسه، لا واه، شوية ديال الطماطم ديال الحك، عندي شوية تاع القزبر معدنوس، عندي شوية ديال البزار، عندي شوية ديال الكمونه، وشوية ديال التصفيره. صافي هادي اللي ندير، وشوية ديال الملحة. هانتوما. وهادو قبل ما نعمرهم غادي نرشهم بشوية تاع الكمونه. بسم الله. هادو راه غير نتاع الريجيم اخوتي، بحال الانسان الا داير الريجيم. شوية ديال الكمونه، شوية ديال البزار، هانتوما، وشوية ديال الملحة. صافي، حيت الملحة راه درتها لهنا ودرت واحد شوية لهنايا بغا يجوني كاع مالحين. هانتوما اخوتي ها الرز سلقتيه، سلقتو في شوية نتاع الملحة. الرز glacé اخوتي، هذا الرز glacé. يعني دابا غادي نخلطو مع دوك التوابل. هانتوما هذا شوية ديال موتزاريلا، هذه ماشي الفرماج الاحمر، موتزاريلا راه كلشي كتعرفوها، باش غير تعطيني شوية ديال الذوق. هانتوما دوكا غنخليه هكايا على جنب، وغادي نديرو، غادي نقادوه في هاد القاغيط ديال الزبدة، داك اللي كنديرو للطاوله الحلوة وكلشي. المهم غادي نديرو ليه بحال هكايا، نديرو واحد شوية ديال الكبده، نديرو شوية ديال الرز. عوض فاش اللي بغا يدير ليهما الخيط، راه ممكن يدير لهم الخيط بحال هكايا ويدير لهم الخيط. غير انايا بغيت ندير لهم هاد الطريقة هادي باش حتى شي حاجة ما تخوى ليا. هانتوما ولفتهم في هذا سميتو، ندير لهم بحال هكايا هذا القاع، وعودو سدو من الجناب هكايا هكايا. هانتوما غادي نزلو ثاني واحد البسيطة. ودارت المهم، درت الماء هنايا، درت الماء باش يطيب ليا. هانتوما اخوتي بحال دوك الطريفات ديال اللحم اللي كيشيطوا لينا، نعودو نديروهم هكايا في الجناب. نحاولوا نزيروها بغيتي. هانتوما دروكا نقدر ندير فيهم سميتو بغيتي داك القافي تفا. يلا اخوتي بعدنا ما نسالي، هانتوما بعدنا اخوتي بعد نسالي ونرجع معكم ان شاء الله باش تشوفوا الطبق النهائي. ثاني الا بغينا نديرهم ثاني في الكسكاس بغيتي بغير بالبخار. هما اخوتي هما دروكا كاينين في الكسكاس كيتبخروا، ومن بعد ما يتبخروا يطيبوا وغادي نرجع مع اخوتي. هانتوما بعد لا درتو في القدرة وحطيت عليه ديك الغلاقه ودرت ليه واحد البلاستيك كامل تحت عاد ديك الطبيله عاد الغلاقه ديال الطاجين. هانتوما والعافية راه مهيله باش ها دابا يلا جهدت دابا العافية فاش كبيت شوية ديال الماء، وفاش يغلى ليا تاني الماء غادي نقص ليها بحال هكايا ونخليها باش يطيبوا على خاطرهم. ايوا هادشي اللي كاين المتتبعين ديالي، الله يجازيكم بخير والله يسهل عليكم يا ربي. هانتوما اخوتي بعد لما تفوروا لينا وطابوا، ها هما بنياتي، ها هما. بسم الله بسم الله، تيجيو زوينين اخوتي. واخا ما كاين داك القاغي ديال الالماني وتا هذا راه زوين، قاضي غرض. المهم نقضوا به الغرض. ها نتوما سميتو ديال كيجا، ولكن راه ما غاديش سميتو بنخليهم هكا باش يبقى، باش الا بغا يسخنوهم. المهم بلاتي، المهم هاد الطبق ديالي اليوم ها هو كيفاش جا. المهم ها غادي نقطع معكم وحده، هانتوما تشوفوا كيفاش جاو. هانتوما راه طيبين، ها هما كيفاش جاو. هانتوما الله على الريحة، ايوا طالعه منهم واحد الريحة من داك الشخوتي. هانتوما ولا كطحن تسمح لينا ال côtelette المعمر بالروز ها هو. هانتوما خوتي مشاهدكم واللي حامله تسمح ليا، الله يجازيكم بخير والله يسهل عليكم، وكنشكركم بزاف بزاف البنات، الله يجازيكم بخير. والمهم اللي وصلها هذا الفيديو دير ليا ال like والاشتراك، الله يجازيكم بخير وشكرا لكم البنات. وهذا الطبق ديالي ها هو اللي درت معكم اليوم، ها انتم كتشوفوا. الله وتنشكركم بزاف اخوتي المغاربة داخل الوطن وخارج الوطن. وهذيك اللي قطعت معكم ها هي شتيها كيفاش جات، راه جات طايبه طايبه اخوتي. ها هي ها تقولوا ما طايبه، ها طايبه اللحم مزيان. ايوا هذا هو الفيديو ديال اليوم على اصحاب الريجيم، دوك اللي دايرين الريجيم مساكن. بحال هاد الروز هكايا طايب في وسط ال côtelette راه زوين، في وسط اللحيمات ومبخرين وزوينين. الله يجازيكم بخير، وكنشكر خوتي المغاربة داخل الوطن وخارج الوطن، والله يسهل عليكم. واللي وصلوا هاد الفيديو يتهلا فيه بال commentaire والاشتراك، الله يجازيكم بخير والله يسهل عليكم اخوتي. وشكرا لكم بزاف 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 بزاف. وكنشكر البنات اللي كيديروا لي الكومونتيرات، راه كنقراهم وحق الله العظيم الا كتفرحوني، الله يعمر صدر ربي يفرحكم. هادشي اللي كنطلب عند الله سبحانه وتعالى كلشي خوتي وخواتاتي، حيت حتى الدراري كي يتفرجوا ليا في الفيديوهات ديالي، الله يسهل عليكم. تديروا بحسابي، الله يعمر ربي يدير بحسابكم يا ربي الحبيب. يلا خليتكم الفيديو الجاي تاني ان شاء الله على بركة الله. يلا شكرا لكم، الله يسهل عليكم اخوتي.